بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. سبحانك اللهم الأحد الصمد، صل وسلم على سيدنا محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. سبحانك اللهم الأحد الصمد، صل وسلم على سيدنا محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. سبحانك اللهم الأحد الصمد، صل وسلم على سيدنا محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بقدر حسنه وجماله. سبحانك اللهم الأحد الصمد، صل وسلم على سيدنا محمد وآله.